انا اقول لك، هو بيشتري عملة من السوق السوداء وبيشتري بيها العربيات دي. ومين عرفك؟ مش محتاجة ان حد يعرفه، مسألة كده بالعقل. بس ده قانوني. اللي مش قانوني اللي بيتاجر في العملة، وانت عارف طبعا يا محي. عارف يا رشدي، بس يا ريت عزيز يعفيك من المسألة دي. عارف طبعا يا رشدي ان انا اتمنى انك انت تبقى احسن الناس، وده شيء يشرفني ويسعدني. انما لو وقعت في عملية من دول، وقعت؟ عارف ان الحكومة ما بتسيبش تجار العملة. افرض ظبطت مرة، ودي فيها ايه؟ اهلها عزيز هيشك فيه، والحاجات دي فيها لعب كتير. خلاص يا ابو دومه. طيب والولاد يا ريس؟ مش دلوقتي. انت عارف الداخليه مش هتسكت، وانت لازم تفضل بعيد عن العين. وولادك هتروح لهم حاجتهم لغايه عندهم. ايه رايك يا ابو دومه لو تحلق شنبك؟ أه؟ انا عارف ان هي كبيره، بس لازم تغير هيئتك، لازم تبقى بيه. بركه فيك يا ريس فهيم. لا يا حبيبي، كل واحد معلق من عرقوبه في شغلانتنا دي، كل واحد بركته فيه. برضه البركه فيك يا ريس فهيم. بقول ايه يا ابو دومه؟ انت لازم تغير اسمك ابو دومه ده وسيد. الاسماء دي كلها لازم تتغير. ايه رايك اسميك الفنجري او العلايلي؟ ايه رايك يا متولي؟ حلو العلايلي برضه. هنسميك ممدوح بيه العلايلي، ونطلع لك بطاقه وتبقى بيه. بركه فيك يا ريس فهيم. طيب يا ممدوح بيه علايلي، انت تستريح لك شويه ولا تحب تسافر حته بس بعيد عن العيال؟ اللي تشوفها يا ريس فهيم. لا خليك معانا هنا احسن، نتعرف على بعض اكتر. ولا ايه رايك يا متولي؟ ماشي يا ريس. طيب شهادة الأستاذ رشدي النادي. ايوه. جايين نركب التليفون. تليفون؟ تليفون لمين؟ للأستاذ رشدي النادي. مين اللي قال لكم؟ البيع قدم على تليفون فوري. انت متاكد من الاسم؟ أيوة يا فندم، اتفضلي. طيب اتفضل. على الله ما تكونوش غلطانين. ماشي ماشي يا محي بيه، بس دبرني انت. رشدي مش حمل الحاجات دي يا عزيز. فعلا، وانا بعتذر لك يا محي بيه. يعني انا بقول انك تخلي رشدي هنا تحت ايدك في المعرض، وبلاش حكايه السفريات دي، لان رشدي لو جراله حاجه انا اللي هنضر، وانت ما يرضكش. تنضر؟ ما يرضنيش طبعا، ده اللي يضرك ما يكفينيش قتله. انا عارف طبعا يا عزيز. انت ما تعرفش معزتك عندي قد ايه يا محي بيه، ده انت كبير كبير قوي. متشكر قوي يا عزيز، استاذن انا بقى. ليه؟ لسه بدري يا محي بيه. عزيز، الكلام ده سر بيني وبينك. عيب. استاذن. الف سلامه. الف سلامه يا اخويا، مع السلامه. معقوله؟ انا مش مصدقه. الو. ايوه يا هدى، انا فريده، بكلمك من التليفون بتاعنا. تليفون جديد؟ عند مين؟ عندكم؟ امتى؟ النهارده؟ مبروك يا فريده. ممدوح العلايلي، اسم شيك.
ده اسم سيما. وهيشتغل ايه بقى يا عم ممدوح العلايلي ده؟ لسه بيدبروا له يا فندم. عظيم. الراجل عطية ده يستحق ترقية فعلا. شفتي بقى لو كان محي سمع كلامي يقدم استقالته؟ اسمعي كلامي يا هدى. طيب باي باي بقى لحسن رشدي جه. مع السلامة. ايه ده؟ تليفون. امال الموتوسيكل؟ ما انا عارف طبعا، ركبتيه امتى؟ من ساعة. مين اللي ركبه؟ العمال طبعا. يو يا فريدة، ما انا عارف. ازاي يعني؟ تسألني انا؟ اسأل نفسك. عمال جم وضربوا الجرس وقالوا تليفون لشقة رشدي النادي. يعني انت ما قدمتيش على تليفون؟ اقدم ازاي؟ وحتى لو قدمت هياخد كام سنة عبال ما يتركب. امال ايه الحكاية؟ الو. ايوه يا باشمهندس، انا بكلمك من البيت. هو حضرتك اللي... نعم. حاضر حاضر. يا ساتر يا رب. خير يا رشدي؟ مش عارف، بس باين عليه عصبي قوي. بقول لك ايه يا رشدي، كنت يعني عايزه اقول لك خير. واحنا في السويس يعني اتكلمت كلمتين كده انا ومحي. كلمتين؟ كلمتين ايه؟ كان بيسألني عن الشغل بتاعك. وبعدين؟ قلت له معرفش. اوعي تكوني قلت له انك شفتي معايا دولارات. لا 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 ازاي؟ ما قالتلوش يا باشمهندس، صدقني ما قالتلوش. لا قالت له. امال هو جاب الكلام ده منين؟ بيشم على ظهر ايده ولا شغال معانا؟ انت عارف انا كده بقيت مكشوف في السوق، سيرتي بقت على كل لسان. يعني لو نسيبك نطق بكلمه لواحد من بتوع النقد اروح في داهيه، اضيع، اتقتل. امال ايه؟ انت فاهمها لعبه ولا بنهزر؟ ده شغل واتفاقات يا استاذ واعمال. ما هو اسمع، مراتك دي هتشوف لك صرفه فيها يا ام فهمني ولا انتوا مش وش نعمه؟ امرني يا باشمهندس وانا انفذ. امر ايه؟ ما انا قلت لك شغلنا ده سر بيني وبينك، رايح تقوله لمراتك؟ ما قلتلهاش. امال اللي جاب الكلام ده منين؟ هي مره واحده. ما هي مره واحده وبعدها القبر. خلاص خلاص يا باشمهندس. مش خلاص، انت تتفضل دلوقتي لغايه ما اشوف لك حل. ليه بس يا باشمهندس؟ لسه بتقول لي ليه؟ خلاص يا باشمهندس، اخر مره صدقني. وايه اللي يضمن؟ اتعلمت. قلت لك هي مره واحده وبعدها القبر. خلاص انا مستعد اطلقها. تطلق مين؟ اطلق مراتي. انا مستعد اطلقها دلوقتي حالا، وعلشان اثبت لك اني جد اهو. استنى استنى يا مجنون، استنى يا مجنون، استنى. رشدي رشدي، ايه انت اتجننت؟ انزل تعال تعال. مش تعال يا راجل، خش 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 يا رشدي. يا ساتر، شو كده؟ شو كده؟ لازم اسمع كلام والدي، لازم. وحي، اطلب لي وجد الملط على التليفون بسرعة. أنا لازم أسافر، لازم. مستني إيه يا محي؟ نمرة التليفون يا فندم. عندك في الأجندة يا أخي. الو وجدي بيه. الو وجدي، امرني، انا مستعد اعمل اي حاجه انت عايزها. انا عارف اني غلطت بس ما كانش قصدي.
ده انت اللي خليت الدنيا ضحكت لي. العز ده كله من خيرك انت. اقول لك ايه ولا ايه بس؟ اخيرا حكايه التليفون دي. معقوله واحد يبقى في العز ده كله ويغلط يا ناس؟ خلاص يا باشمهندس، انا من ايدك دي لايدك دي، قول لي اعمل ايه؟ انا مش عارف اقول لك ايه يا رشدي يا اخويا. اصل انت كده ممكن توديني في داهيه. امنك على سر ازاي بعد ما كشفتني؟ يا خساره يا خساره. كان الشغل الكبير لسه جاي، وكنت فاكر انك هتبقى دراعي اليمين. اتعلمت يا ريس، اتعلمت. بعد ايه يا رشدي؟ بعد ايه يا اخويا؟ بعد ما فات الاوان. قول لي يا رشدي، انت بالك قد ايه عندي هنا في المعرض؟ ليه بس يا ريس؟ شوف بقى يا ابن الناس، انت تاخد لك قرشين وتسيبني في حالي. انا مالي يا عم ومال الداخليه وبتوع الداخليه. انا في عرضك يا باشمهندس، مستعد اعمل اي حاجه ترضيك. والله انا مش عارف السفريات اللي كان المفروض تعملها هتعملها ازاي. عادي طبعا، هو في ايه؟ عادي ازاي يا رشدي؟ انا وعدت محيي بيه. وانا مالي بمحي بس؟ مالك ازاي يا رشدي؟ مش انت جوز اخته؟ ما انا قلت لك اطلقها يا ريس. تبقى طبلت. انت تطلقها من هنا وهو يحطني في دماغه من هنا. وانت مالك بس يا باشمهندس؟ هو انت اللي طلقتها؟ مالي ازاي؟ ما هي باينه زي الشمس. هيكون ايه سبب طلاق اخته؟ مش عايزها. ليه؟ زهقت منها. انت زهقت منها وهو يزهق مننا احنا الاتنين. اسمع يا رشدي يا اخويا، محيي ده بيشتغل مع لواء كبير قوي في الداخليه، يعني ممكن يزق علينا الداخليه كلها. مش ممكن. انا لازم اسافر يا محي، مش هقدر اتحمل اكتر من كده. هتسافر لوحدك يا فندم؟ لا، مع وجدي. انا قصدي مرافق. أنا مش عايز حد يعرف انا مسافر ليه. عليك انت بقى بطل تشيل الحمل لوحدك. ان شاء الله ترجع لنا بالسلامه يا فندم. مع السلامه انت يا محي. اذا فكرت ترجع تشوفني بالليل انا موجود. حب عليك سيادتك يا فندم. ماشي يا بيه. ايوه يا عم عيد، وراجع بالليل. بالسلامه يا بيه. الله يسلمك. تتصرف ازاي يا عم عيد؟ استناك يا بيه، استناك على نار. ربنا يجعلك مجبور الخاطر يا رب. هات لي ورقه وقلم يا عم عيد. ليه يا بيه؟ هات لي ورقه وقلم، محدش ضامن عمره. اعمل معروف يا بيه، ما تجيبش السلاح دي تاني. الموت علينا حق يا عم عيد. اي نعم الموت حق يا بيه، لكن اعمل معروف، ما تجيب السلاح التاني. بعدين بقى افرض جرالي حاجه تخسر انت كل حاجه. انا هكتب لك الشقه وهكتب لك توكيل بالمرتب، وهوصي محي يبقى جنبك ما يسيبكش. لو كان بايدي يا عم عيد كنت كتبت لك المعاش اللي انا هسيبه من غير ما حد يستفيد بيه. انا غلطت يا رشدي، بس هو اللي ضغط عليا. ضغط عليك يعني ايه؟ قعد يجرجرني في الكلام وزهقت منك على سر بعد كده. حرمت يا رشدي. اسمعي يا فريده، من النهارده، لا من دلوقتي، مالكيش دعوه بيا خالص. اخرج ما اخرجش، اتاخر ما اتاخرش، اسافر ابات بره، اغيب، مالكيش سؤال عندي. عاجبك يا بنت الناس اهلا وسهلا، مش عاجبك كل واحد يروح لحاله. رشدي قلتي ايه؟ للدرجه دي يا رشدي؟ اكل العيش يا بنت الناس، مفيش اغلى من اكل العيش. الاقي منين شغلانه زي دي دلوقتي؟ واديكي شايفه شغل الحكومه بملاليم، حد يبقى في العز اللي احنا فيه ده ويسيبه؟ خلاص يا رشدي، اللي انت عاوزه. ايوه،
كده تبقي عاقله. وبلاش حكايه محي اخوكي كل يوم والتاني. انا مش متجوزك انت ومحي، ولا هو مكتوب لي على القايمه. خلاص. انا مش قصدي طبعا تقطع علاقتك بيه، ده برضه اخوكي. وبعدين اذا بعدتي عنه كتير هيفتكر اني انا السبب، وهنخش في سين وجيم. حاضر. حياتنا سر يا فريده يا حبيبتي، والاسرار مش لازم تطلع بره. ولا انا غلطان؟ لا يا رشدي. وانت في عينيا الاتنين، وطلباتك عندي اوامر. ربنا يخليك ليا يا رشدي. انت لو كنت سمعت كلامي كنا خلصنا من الحكايه دي من زمان. كل شيء بأوان يا وجدي. فعلا كل شيء بأوان. انت ما تحبش تاخد حد معاك هناك؟ حد زي مين؟ يعني زي محيي مثلا. محيي؟ ومحيي فاضي يا وجدي. وبعدين انا اصلي مش عايز الفت نظر حد لغيابي. ايوه بس محيي هينفعنا قوي هناك. البركه فيك بقى. ايه رايك ناخد عم عيد؟ عم عيد؟ ايوه. ناخده ونعمل بيه ايه؟ ده انا هنا بلصم فيه بالعافيه يا راجل. يا اخي سلينا. اصل انا ناوي بعد ما تخرج من المستشفى بالسلامه نقعد لنا كام يوم في لندن او نروح اليونان. لندن او اليونان؟ قول بس انا اخرج من العمليه بالسلامه. هتخرج بالسلامه باذن الله. ما تيجي نخرج نتعشى. عملية كبيرة، ومين عارف يمكن يروح ما يرجعش. ما يرجعش؟ بس مش دي القضية يا هدى. القضية مش صبري بيه ولا الداخلية كلها. ايه الحكايه يا محي؟ انا مش فاهمه حاجه ابدا. في بلد شبان فيها بيضيعوا مليارات في الموت. مش فاهمه. مش من حقي نتكلم. مالك؟ ابدا. وشك بيقول غير كده. انت عرفت ان فريده ركبت تليفون؟ نعم، تليفون. وكلمتني منه النهارده. ازاي؟ ازاي يعني ايه؟ ايوه يعني ازاي ركبوا تليفون بالسرعه دي؟ يا محي يا جوزي، اللي ليه ظهر ما ينضربش على بطنه. مش كده أظرف؟ حابسين نفسنا يا في المكتب يا في البيت. الحقيقه انا بقالي مده طويله قوي ما اكلتش بره البيت. خدت خلاص على أكل عيد. ايوه. تصورش يا وجدي عيد ده مخلص. انا اول كل شهر بديله مرتبي واخد منه مصروف يوم بيوم. مش معقولة. ايه خير يا وجدي؟ ميرفت هانم. مين ميرفت هانم؟ أرملة، إنما إيه دي واحدة. على زكية. زكية في عينك. اتفضلي. صبري بيه عبد الله، مدير إدارة مكافحة المخدرات. ميرفت هانم مسعود. اهلا وسهلا. اهلا يا فندم. اتفضلي. بس ايه اللي جاب حضرتك هنا؟ حظي. لا بقى ده حظنا احنا بقى. في الحقيقه انا كان عندي ميعاد هنا بس الظاهر ان انا جيت متاخر. اهلا وسهلا. ميرفت هانم أرملة صديق من يوم ما مات وهي قافلة قلبها بالضبة والمفتاح. ايه ده يا بنتي؟ ايه اللي جرى؟ اصل انا قدامي حكايه تضحك. صبري بيه راغب ما دخلش دنيا ابدا. مش معقول. لكن تعرف انك جدع؟ الجواز ده وجع دماغ. كويس قوي. يعني حضرتك معايا؟ معاك ومش معاك. معايا ومش معايا؟ لا بقى افهمها دي.
وبعدين يا وجدي، انت بتلعب لعبة كبيرة قوي، لعبة خطيرة. اللواء مرة واحدة. الو. يا ستي ما كله مصلحة، وأنا شايف إن السنارة غمزت. الحمد لله ان جنابك مبسوط دلوقتي يا فندم. الحمد لله. أنا فعلا كنت مزود الحكاية حبتين، مين عارف، يمكن تمر على خير. ان شاء الله يا فندم. أنا مسافر بكرة بإذن الله. بالسلامة يا فندم. طبعا أنت عارف يا محي اللي لازم يتعمل خطوة بخطوة. لو حصل أي حاجة مفاجأة كده ما كنتش عامل حسابها، أنا بفكر أتصل بسيادة الوزير. بعد إذن سعادتك يا فندم، بلاش الحكاية دي دلوقتي، وأرجوك تثق فيا. أنا واثق فيك يا محي، أنت عارف الحكاية دي كويس. أيوه أيوه، بعد صلاة العشاء. طيب خير يا فندم. ده شويش عطية. مال؟ عايز يقابلك الليلة. فين؟ السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. تقبل الله منا ومنكم. خير. في مركب جاء بورسعيد حتوقف ترانزيت، هي أساسا جاء من اليونان. عليها واحد هيقولوا لي أوصافه، شايل شنطة مليانة بضرة. مين اللي هيستلمها؟ أنا. إزاي؟ هعمل اللي واحد بلدياته واستناه. امتى؟ ما خبرش. واسم المركب ايه؟ ما خبرش. طيب انا هستنى منك ميعادها واسم المركب قبل ما تسافر. تحت امرك يا سعادة البيه. يبقى كلمني في المكتب يا عطية، لأن صبري بيه مسافر مأمورية خارج مصر. اللهم بارك لنا فيك يا كريم. ليه؟ يا ابني انت مدوخني معاك ليه؟ أنا ما أعرفش حاجة هخبيها عليكوا ليه؟ معقولة؟ معقولة يا أما؟ في واحدة ما تعرفش حاجة عن راجلها؟ يا ابني ده شغله، هسأله ليه؟ شغله؟ ومن متى الشغل بيغيب كده؟ دي كانت أدخل مأمورية بتقعد يوم ولا اتنين. أنت زعلان ليه؟ أيوه، ما أنت مش همك حاجة وحاطة إيدك في مية باردة، لا همك أبوك يغيب ولا همك إن إحنا عايشين في لغز. انت ليه بتسميه لغز؟ ما انت كمان بكره هتبقى محامي قد الدنيا وهتجيلك قضيه هتضطر تسافر لها، ساعتها هيبقى لغز. طبعا ما دمت بتلاقي اللي أنت عايزاه يبقى خلاص. خلاص ريح نفسك انت كمان واستنى لما ابوك يجي ابقى اساله. ميتة، هو فين هو عشان أسأله؟ ده حتى العميد. قالوا العميد يا محمود. إيه يا محمود؟ حصل حاجة في الكلية يا ابني؟ أيوه حصل. حصل إيه يا ابني؟ لا، ده حكاية وانتهت خلاص. كان عاوز أبوك؟ أيوه. ليه؟ يعني سكت؟ يبقى أبوك الشقيان التعبان اللي ما حد عارف هو فين دلوك يغيب شوية تعمل أنت مشاكل؟ ياما ما فيش مشاكل ولا حاجة، دول كلمتين حصلوا مع الأستاذ وخلاص. يا دختك من غيره يا سعدة. اتصلت بيكي في المحل محدش رد، افتكرت بقى انك النهارده بتروحي بدري، قلت اكلمك في البيت. انت اسعدتيني جدا. مبروك التليفون. اهو كده بقى نقدر نلاقي بعض.
وهشوفك امتى؟ بقول لك ايه، ابقي فوتي عليا بكره شويه في المحل. باي باي حبيبتي. عظيم، عظيم قوي. اسمع محي، ايه رايك لو اجلت سفري؟ ليه يا فندم؟ في الظروف دي لازم اكون موجود. ايوه يا فندم، بس انا متهيألي ان سفر سعادتك هيكون عامل مساعد لعطيه، لان الامور هتبدو في شكلها الطبيعي. والله ممكن، الا بقى اذا كنت سعادتك مش واثق فيا. الكلام الفارغ اللي بتقوله ده. طب اسمع، ما تاخد حد معاك. يا فندم انا مش هحتاج لحد، انا كل اللي هعمله ان انا هسهل مرور عطيه سواء في اسيوط او في القاهره، وان شاء الله ترجع لنا بالسلامه يا فندم، ونكون قربنا من الغول اكتر. انا فهمت انه شغال فعلا، يعني في حاجه بتحصل احنا ما نعرفهاش. على العموم انا ببعده دلوقتي، ومين عارف يمكن ارجع بالخطه بتاعته، بعدها لا هيعرف يروح ولا يجي. واحتياطي الجدع بتاعه اللي اسمه عيد ده انا هاخده عندي في البيت، يعني شقة سيادة اللواء هتبقى فاضية، زيارة منكو ودعبسة في أوراقه، جايز تلاقوا حاجة. أمرك يا ريس. فهيم، الجدع ده اللي انتوا سميتوه العلايلي، انت مالي ايدك منه؟ تمام يا ريس. ايوه بس العملية اللي في ايده دي كبيرة. هو كمان واد تقيل وبيفهم كويس قوي. بس مش معقول يبتدي بعملية كبيرة زي دي. لا يا ريس، متحتلش هم، اصله مش صعيد وهيعرف يسبقها كويس. طيب خلي بالك من نفسك كويس. انا طيارتي الساعة 2، يعني هفوت على سيادة اللواء حوالي الساعة 12، اخده ونطلع على المطار. عيد هيروح على البيت عندي على طول، ما تضيعوش وقت. ايوه اهلا يا ميرفت. ها؟ لا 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 لا، لسه مش وقته. ما تدقيش على الحديد دلوقتي، لسه ما سخنش يا ستي. لما نرجع. لا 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 لا، كفاية عليكي فريدة لغاية ما نرجع. اهاليكم ركباكوا عربيات عشان تتسابقوا وتعملوا لنا حوادث، وانت يعني ساكت؟ ايه، سبق ولا حكايه حب؟ من فضلك اعرف الحكايه الاول وبعدين ابقى اتريق زي ما انت عاوز. طب يا سيدي سمعني عشان اعرف اتريق. تسمح لي بالتليفون؟ ايه، هتكلم دادي؟ من فضلك ما تزودهاش. نعم. ايه ما تزودهاش دي؟ اسمك ايه؟ احمد وجدي الملط. ما انت ملط، امال العربيه دي منين؟ من فضلك ما تتريقش، ده اسم عيله. عندك كام سنه؟ عندي 22. تشتغل ايه؟ انا طالب. جامعي ولا منياهم؟ انا طالب في كليه التجاره. طب ما انت كويس اهو، امال ايه اللي حصل؟ ما تتكلم، ساكت ليه؟ ولا مش عايز تقول اسم الجو؟ من فضلك دي مش جو، دي اختي. طب ايه اللي حصل؟ ابدا، احنا كنا خارجين من الكليه عادي جدا. تعرفوا؟ لا ما اعرفوش. وبعدين؟ مفيش، انا كنت ماشي في اتجاه عربيتي وكانت اختي ركبت عربيتها وسبقتني. انا طلعت عادي جدا، فجاه سمعت صفاره عربيه، بصيت لها لقيتها بتجري ورا عربيه مها. اختك؟ ايوه اختي. انا شكل العربيه وطلعتها حسيت ان في حاجه مش طبيعيه هتحصل. دوست بنزين وجريت وراه لغايه ما لحقته، لقيته بيعاكس مها اختي وبيكسر عليها. دوست على الكلاكس، قام باصص لي وضاحك، لكن في النهايه قدرت اوقفه واجيبه هنا. اسمك ايه؟ فريد علي النادي. ايه اللي حصل؟ وهتتأخروا؟ احنا وظروف العملية، لو العملية نجحت ان شاء الله
انا ناوي افسحه شويه، لكن لو لا قدر الله حصل حاجه هرجع على طول. والولاد فين؟ في كلياتهم. يعني انا مش هشوفهم ولا ايه؟ طيب بوسوهم لي ووصي احمد يبطل سرعه شاء الله. ويبطل الجنان بتاعه ده. ان شاء الله. وبعدين؟ بس وراحوا القسم. اسم ايه؟ اسم الدقي. الو، اهلا يا هدى، انا منى. يا ترى محيي بيه موجود؟ لا ابدا، ما فيش حاجه، حكايه بسيطه كده. اهلا يا محيي بيه. اتفضل اطلب والدك. ايه مش عايز؟ النمره كام؟ النمره كام؟ ما هو انا مش هسيبك الا لما يجي. خلي اهلكم يعرفوا اللي انتوا بتعملوه. مش هنسيب البلد احنا ونفضلكم. النمره كام؟ اسمع، لو ما قلتش النمره هرميك في الحجز. صباح الخير. صباح الخير يا فندم. ايه يا احمد، في ايه؟ هو سعادتك تعرفه؟ اه طبعا، ده ابن وجدي بيه الملط. وكمان تعرف والده؟ هو مين ما يعرفش وجدي بيه الملط؟ حاضر يا باشا، انت تؤمر. شكرا اهو. العفو يا فندم. اهو ده اللي كان ناقص. ابن وجدي الملط يتخانق زي البلطجيه والمجرمين ويروح القسم. يا ماما مش عايزه اسمع ولا كلمه. وانت؟ انا طبعا بكلمك انت، امال يعني هكون بكلم مين تاني؟ انا ايه يا ماما؟ ايه اللي يخليه عكسك؟ ما اعرفش. لكن انا بقى اعرف. يا ماما ممكن تعرفي ايه يا ماما؟ اعرف ان البنت المحترمه لا يمكن يجرؤ شاب على معاكستها. يا ماما. نعم يا ماما، في شبان اليومين دولت. ولو البنت هي اللي بتدي فرصه للشاب انه يعاكسها. انا دلوقتي بتكلم كلام عام. مش معنى الشاب يعاكسك ان المساله تروح القسم ولا ايه؟ يا ماما مها ما ذنبهاش حاجه، هو اللي خرج وراها وكان بيعاكسها. هي كان ممكن تجبره على احترامها. هتعمل له ايه؟ تأدبه بنفسها، مش بيك انت. البنت دلوقتي لازم تعرف ازاي تدافع عن نفسها. هدى اكيد في المطبخ زي العاده. هدى. انت فين؟ ايه انا اهو. مش شايفاك بالبصر. خير؟ انا لازم اسافر دلوقتي. زي العاده برضو. مأمورية سريعة. جهز نفسك يا رشدي، عندك سفرية الأقصر يا عم. ياه، الأقصر يا ريس. ايه بعيدة عليك ولا ايه؟ لا ابدا، مش بعيدة ولا حاجة. طب احجز في قطر النوم، وممكن تحجز مكانين عشان تاخد المدام معاك، تبعد عن محي ومراته. طب ما نخليها في طيارة أحلى يا ريس يعني. لا القطر أضمن. ماشي، تحب امتى؟ هقول لك أنا ساعتها. أيوه. أهلا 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 يا فندم. لا موجود. المدام. وماله يا فندم؟ المدام يا بني آدم. المدام؟ مدام مين؟ مدامك. هو أنت في مدام تانية؟ ده أنت حكاية.
معلش. الو. نعم. طيب خلاص استني. لو سمحت يا ريس، سيادتك يعني عايزني الليله دي؟ هو انا استغنى عنك برضه يا رشدي؟ اهو نشوف لنا ساعه حظ سوا. ساعة حظ ولا اتنين يعني ما تفرقش. هبقى مشغول جدا الليله، مش فاضي ابدا. مع السلامه. ها خير يا ريس؟ هي المدام بتشتغل؟ ايوه، بس ليه يعني؟ موظفة حكومة؟ ايوه. يعني من اللي وراهمش حاجة بعد الظهر. انا مش فاهم حاجه يا ريس. يعني انا اللي هقول لك على الحكومة؟ ما انت عارف شغل الحكومة وكنت في الحكومة. موظفين الحكومة لا شغلة ولا مشغلة. ما خلاص يا ريس فضيناها. اسمع يا رشدي. نعمين يا ريس؟ المدام لازم تشتغل. ما هي بتشتغل يا سيدي، تشتغل بجد، يعني وقتها يبقى مليان، ما يبقاش عندها وقت لا ليك ولا الموحي. ايوه يا ريس، بس مفيش بس يا اخويا. احنا مش عايزين وجع دماغ. هتشتغل ايه بس يا ريس؟ دور لها على اي شغلانه بعد الظهر. الشغل مال السوق، واللي يدور يلاقي. يعني مثلا ممكن عارف لو الست اشتغلت بعد الظهر هيبقى وقتها كله مليان، ما هيبقاش عندها وقت لأي حد ولا للغلط، واحنا مش عايزين غلط، ولا ايه؟ تمام يا ريس. هتشوف لها شغل ولا لا؟ هو في الحقيقة كانت جات لها شغلانة كده، بس أنا رفضت. ليه؟ يعني أصلها شغلانة كده مش مريحة. كانت متعبة شوية يعني؟ لا، هي في الحقيقة مش متعبة. يبقى قرشيناتها مش حلوين. لا برضه بصراحة هم حلوين. امال ايه بقى؟ أصل ايه، بطالة شوية؟ لا، أنا تقول لي كده؟ لا يا ريس، لا. امال ايه؟ كانت هتشتغل مانيكان. ماني ايه؟ أنا قصدي أقول لسيادتك عارضة أزياء. من اللي بنشوف صورهم منشورة يعني. أيوة يا ريس. وكانت هتشتغل فين؟ بوتيك كده اسمه بوتيك الهانم في وسط البلد. بياعة يعني؟ لا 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 لا. وفيها ايه؟ هو البيع حرام يا اخي؟ ثم البوتيك ده انا اسمع عنه انه حاجة هاي قوي. بيقولوا كده يا ريس. اتكل. ايوه يا ريس، بس انت عارف عروض الازياء دي بتبقى مرة ومرتين في الشهر. بس شوف بقى بتستعد له في قد ايه؟ الحقيقة معرفش. انا رأيي انك توافق. وعموما الرأي الاول والاخير ليك انت. ده احنا على كده ممكن نستغل المدام في الاعلان. اعلان؟ ازاي يعني يا ريس؟ ممكن نستغلها، نعمل اعلانات عن المعرض. المدام تشاركنا بشياكتها، تتصور مع عربية، نصورها وهي بتشتري عربية، ودينا رايحين بلجيكا. نفكر في حكاية الإعلان دي لما نرجع بحتتين حلوين. طبعا انت معزومة. اهو تشوفي، يمكن تشاوري عقلك وتفكري بجد. بقولك ايه، ممكن تعزمي اي حد من حبايبك، ماشي؟ طيب انا مستنية تليفونك. باي. ايه مالك يا عم عيد؟ ساكت كده ليه؟ اقول ايه يا استهان؟ معقول يا عم عيد من ساعة ما جيت البيت هنا وانت ما نطقتش كلمة واحدة؟ جرى ايه؟ هو صبري بيوحشك ولا ايه؟ ربنا يجيبه السلامة يا رب. طب ايه رأيك بقى اجيب لك احمد يقعد يدردش معاك شوية؟ يا سيد بص بقى، البيت هنا بيتك. طبعا ربنا يجعله عامر في السكن. سيد اذا سمحت انده احمد يقعد مع عمايد شوية. حاضر يا فندم. عمايد خد راحتك. ربنا يبارك فيك يا استهان. البيت بيتك. طبعا ربنا يجعله عامر. عن اذنك. اتفضلي. اهلا اهلا يا عم عيد. لا والله ما انت قايل. اتفضل استريح اتفضل. ده بابا موصي توصيه عاليه جدا.
ازيك يا عم عيد؟ اهلا. ربنا يبارك فيك. الله يخليك يا عم عيد. على فكره انا عارف ان انت لسه مش واخد على البيت، لكن ان شاء الله هتاخد عليه قريب جدا. احنا زي ولادك برضه. بقول لك ايه؟ نعم. ما تيجي نقوم نقعد في اوضتك شويه اهو ندردش هناك. يلا اتفضل. اتفضل يا عم عيد، اتفضل. اصلها صاحبتي قوي. ها، هتيجي اعدي عليكي؟ ليه؟ خساره، ما انت عارفه عروض الازياء دي وحلاوتها. نفسي تبقي معايا. الولاد تاني الولاد. خلاص ماشي زي ما تحبي. مع السلامه. ايه يا فريدة؟ وكمان عروض ازياء؟ ايه اللي جرى؟ ده الدنيا فتحت معاكي قوي انت ورشدي. وكمان عرض ازياء. هشوفك؟ طبعا. طب اوعي تنسي بقى حكايه صاحبتك اللي انا قلت لك عليها. طبعا، ده انا في دماغي واحده لو وافقت تبقى اللي هي. تعرفيها كويس؟ دي مرات اخويا. بتشتغل؟ كانت. ودلوقتي؟ ست بيت، اصلها مرات ظابط. لا لا لا، خلينا بعيد بقى عن الظباط. بس دي هتعجبك قوي. طيب عموما نبقى نتكلم عليها بعدين. ماشي، باي باي. يا فريده، فكري كمان في حكايه العرض. هما الاتنين بره، هو بيشوف حاله وهي في العرض، وانتي قاعدة هنا، قاعدة مستنية البيه الظابط لما يرجع من مأموريته، ولما يرجع يستأنف ويروح المكتب. وبعدين يا محي ممكن تشرحي لي المسألة دي؟ مسألة ايه؟ مسألة حساب. مالك يا ماما؟ حضرتك متضايقة من ايه؟ ابدا يا حبيبتي. لا، بس وشك بيقول انك متضايقة. ايوه متضايقة. استريحتي؟ ايه يا ماما؟ انت عمرك ما شخطتي فيا. وبعدين معاكي يا نهلة، هات المسألة يلا وخلصيني. مش قبل ما اعرف حبيبتي متضايقة من ايه. اخت الظابط ومراته. اكلمها؟ دول 400 جنيه. لو كان رشدي يوافق كنت قدمت استقالتي واشتغلت معاه. بس برضه محي محتاج وظروفه صعبة. مية مسا. 100 بس؟ ده انا معروض عليا 400. يا بنت الايه؟ كفك. ايه الحلاوه ده؟ انت لسه راجعه ولا ايه؟ راجعه متاخره. واحده كده ليه؟ مش عارفه. فريده، على فكره انت باين عليكي هتبقي زيي. تعرف يا رشدي، انا نفسي يبقى عندك معرض عربيات زي بتاع الباشمهندس، وانا يبقى عندي معرض هدوم زي بتاع ميرفت هاني. يا بنت الايه؟ ده انت بتبصي لفوق قوي. ما تبصي. بقول لك ايه، انت ما فكرتيش في موضوع عروض الازياء؟ ما انت. انا بقى خلاص فكرت. وبعدين؟ انا لقيتها شغلانه حلوه قوي قوي قوي. صحيح؟ طبعا يا حبيبتي، على الاقل تفهمي ايه الحدوته،
انت مش لسه قايله انك نفسك يبقى عندك معرض زي ميرفت هانم؟ انت بتتكلم جد؟ يا حبيبتي احلى من الشغل الشريف مفيش. وبعدين انت قاعده فاضيه اهو. طب اسمعني بقى. ايه هتغني لنا ايه؟ وده وقته، بقول لك اسمعني. ما تقولي. في شغلانه تانية.